مرحبا. اهلا وسهلا بيك. شنو يعني كلمة ابل؟ ابل احنا ندري بيها كلمة جلفيه. جلفيه يعني تدل مثلا على مرة، تدل على انسان، تدل يعني على انسان في غرافته، في شكله، بشيته، يعني ابل كلمة يعني فصيحة. شنو معناتها؟ والله معناتها ما نعرف بالضبط، يعني معناتها ما ادري، يجوز الولد هم يعرفون شوية اوجه. شكرا. هلا. وننتقل، شنو معنى كلمة ابل؟ كلمة انثى بالعربي، وكلمه ابل يعني عندنا سيارات القديمة يسموها كلمة اوبل، وكلمه ابل تدل على فد مدينة بالغرب. هاي ثلاثة اشياء. بس هي apple بالانجليزي. إيه، احنا apple يعني كلغة انجليزية، بس احنا بالجلفين نحكي اوبل. عندنا سيارة اوبل هاي القديمة، يعني بالعربي نحكيها، بس بالانجليزي غير لهجه وبالعربي غير لهجه. بالعربي اوبل، يعني اوبل تدل على سيارة او اسم امراة. اخواننا المسيحيين كثير من عندهم يسمون هذه الاسامي. شنو كلمة apple؟ معناتها يعني هي بالعربي التفاح نسميها احنا. نعم. خضراء، حمراء؟ والله يعني حسب اللي انت تقتنع به. هي هسه apple اكو تفاحة خضراء واكو تفاحة حمراء. نعم، بس احنا هاي الكلمة ماشي يعني انجليزية هي، لكن التفسير مالها نحوي عربي يعني. شكرا جزيلا. العفو استاذ. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. عندنا سؤال بسيط. اي تفضل. كلمة apple بالانجليزي؟ تفاحة. شكرا. عفوا. ما معنى كلمة apple بالانجليزي؟ ما اعرف الاول. ما تعرف؟ ايوه. شكرا. ابل؟ apple apple على السريع على السريع. ماني انا ما اعرف. ما يعرف. الله يساعدك. الو عين استاذ. كلمة apple. apple يعتبر هي شيء يعني من الغربية. نعم. تعتبر شيء apple، يعني شلون نقول مثل انجليزي بالانجليزي. نعم. يعني نقول احنا مثل ال puppy وال excuse me please، هاي من الكلمات الانجليزية تعتبر apple، واحنا عرفناها بالفترة الاولى والاخيرة مذكورة هي هسه باللهجتهم الانجليزية apple هي موجودة. اي نعم. اشكرك جدا. بالخدمة. لو برتقال لو تفاح. شكرا شكرا. كلمة تفاحة شنو؟ تعال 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 السريع. تفاحة؟ تفاحة يا صف. فواكه. صف فواكه؟ نعم. apple بالانجليزي. شوف الزمن سوى بينا. ادري هو هذا امتحان؟ لا. الله يساعدهم. كلمة apple باللغة الانجليزية. ها؟ apple باللغة الانجليزية. هنا انجليزي. تعال انت انجليزي. كلمة apple شنو؟ تفاح. تفاح اخضر احمر. كيفك بقت؟ اذا تفاح اخضر او احمر؟ تفاح. تفاح. اي. كم كيلو؟ بالانجليزي؟ اي بالانجليزي. apple. pupil، خاف pupil تريد. لا لا apple. لا ما اعرف. apple. ما اعرف apple. ما تعرفه؟ شكرا جزيلا. ما يعرفه. ما معنى كلمة apple باللغة الانجليزية؟ الحج. كلمة apple باللغة الانجليزية. وانا اعرف انجليزي. تفاح. تفاحة. apple. ها؟ apple باللغة الانجليزية. apple. الله يساعدك، شلونك؟ هلا ما معنى كلمة apple باللغة الانجليزية؟ apple؟ اي. والله انا ما ادري، اسال البرلمان عليها. اسال البرلمان. اي. coffee شنو؟ coffee هذه مال موديل جديد هسه دزتها اسرائيل علينا. لا اله الا الله.